اهلا بكم يا جماعه في انت مين 3 مع اس اكاديمي، وهو ايفنت لتعريف اقسام هندسه. معنا النهارده باشمهندس محمد جمال العشري من قسم اتصالات. ازيك يا محمد؟ ايه الاخبار؟ الحمد لله كله تمام. الحمد لله. الاول عرفنا عن نفسك، عرف الناس عن نفسك. محمد جمال عشري، نون از عشري، 25 سنه، متخرج من هندسه القاهره دفعه 21. شغال حاجه اسمها ران باك اوفيس سبورت انجينير في اريكسون بروجكت اتصالات. احكي لنا قصتك مع قسم اتصالات عموما، يعني بدات ازاي؟ انت كنت عايز تخش اتصالات، الدنيا وصلت معاك ازاي وانت في اعدادي بعد ما عرفت النتيجه كده؟ انا من زمان عايز اخش ميكانيكا اصلا. اوكي، زمان ده اللي هو قد ايه تقريبا؟ يعني من قبل ما ادخل هندسه اصلا، وفي اعدادي انا عايز اخش ميكانيكا. اوكي. جيت في اجازه اعدادي بدات بقى اللي هو ايه، ما نبص بص، يعني اللي هو انا بشوف الناس دي بتعمل ايه. فنزلت اخدت كورسين كده في الاجازه، فعجبني الحوار. كانت اتصالات ولا ميكانيكا؟ لا اتصالات، برمجه يعني، قسم برمجه. عجبني الحوار فقلت اجرب، وكان القسم الوحيد اللي في تكييف. دي كانت عندنا تكييف عندنا مهم طبعا. الصيف لا ده حاجه مهمه جدا يعني. بس ساعتها بقى يعني دخلت اتصالات، والحمد لله كان مجموعي يجيب اتصالات يعني. حلو. ايه اللي حصل بقى معاك بعد ما دخلت اتصالات؟ هل وجهه نظرك في الاتصالات كانت هي بالظبط اول ما دخلت القسم زي ما انت كنت شايفه قبل ما تخش القسم؟ وانا كان عندي مشكله بس في القسم، يعني اللي خلتني استراجل طول السنين اللي بتاعت الكليه، يعني مش اول سنه بس، يعني كل السنين شويه. ان انا كان عندي اول سنه ما عدتش كويس. كان والدي تعب في بدايه اول يوم في الدراسه. والدي تعب ودخل المستشفى، قعد سنه فيها. اللي هو انا ساعدت السنه كلها يعني، وتوفى اخر السنه. الله يرحمه. فالمهم ان انا ساعدت في الفتره دي. انا كنت بص، انا ما اعرفش اي حاجه يعني. انا دخلت القسم اول يوم انا مش عارف اي حاجه، يعني من اول يوم الناس دي بتتكلم فيها انا ما اعرفش. دخلت الميد ترم اول واحد، للاسف كنت بذاكر منهج تاني اصلا. ده بجد؟ يعني الدراسه اما بدانا كان منهج تقريبا دفعه 19 كان بياخدوا منهج مثلا حاجه في الماس، وانا كنت في حته تانيه. ومن اول 2020 المنهج اتغير، فانا كان معايا درايف 19. دخلت فللاسف يعني اللي هم ما جابوش الحاجات اللي انا مذاكرها للاسف. فيعني الحمد لله اول سنه دي عدت بالعافيه يعني. ما كنتش اعرف حاجه، ما كنتش اعرف بني ادمين، انا ما كنتش بحضر، ما اعرفش اي حاجه يعني. اعمال السنه كنت زيها بالعافيه. وشلت مادتين. بعد كده الدنيا اتحسنت ازاي واحده واحده يعني؟ هي طبعا حوار اول سنه دي اللي انا ما ركزتش فيها خلتني بعد طول السنين كده كلها انا في حته، يعني في حاجه انا مش عارفها. مطلوب مني ان انا ابذل مجهود زياده عن باقي الناس كلها يعني. بس مشيت بقى تاني سنه بدات بقى اركز شويه، كان في شغل جنب الكليه وبتاع، فاللي ايه برضه الحوار الوقت بتاعك مش الوقت كله مش بتاعك. المهم المادتين بتوع اولى دول الحمد لله عديناهم يعني. وبعد كده دخلنا تانية، الموضوع مشي لطيف شويه. في مواد اللي هو انت بتجيب اعمال سنه حلوه وبتاع يعني. في احدى المواد يعني كانت الدكتوره الله يكرمها يعني، كان الماده بتاعتها كانت بتصحح على الفاينل انسر. اوكي. في الميد ترم انا يا ريت انا في الميد ترم كنت قفلت، جايب اعمال سنه 29 من 30. يا ده انا ملك خلاص. الحمد لله. دخلت اول ترم الامتحانات النتيجه طالعه 35 من 100. 35 من 100 دي مشكله انا كنت فاكر ان انا دخلت الامتحان جبت 15 درجه. امال 35 وانا كنت جبت 29، فدخلت امتحان جبت 6 درجات من 70. 6 درجات. كان صعب فعلا الانسر بس. فانا تقريبا ما في تقريبا عشان كنت كاتب اسمي مش عارف. بس خلال بقى سنين الكليه في طبعا مواد انت بتحاول تزق نفسك فيها، انت مش بتاعتك. ف يعني الدنيا مشيت شويه. في مواد كانت بايخه، مثلا الالكترونيكس انا وهي ما بنحبش بعض اطلاقا. فالموضوع كان بايخ شويه. طب احكي لنا الاول، هو القسم عباره عن ايه؟ والقسم هو متقسم ازاي الاقسام اللي جوه؟ في الكترونكس ده المينلي يعني القسم بتاعنا، وكوميونيكيشن دي اكبر حاجتين عندنا في القسم. وبعد كده في حاجه اسمها امبيدد، في نتورك ممكن تحطها تحت الكوميونيكيشن يعني. في ماشين ليرنينج، ودي اي حد ممكن يشتغلها يعني. الناس بتاعت حاسبات، حتى قسم حاسبات او حاسبات ومعلومات او مش خريج هندسه اصلا عادي ممكن يشتغل فيها. والتخصصات دي بتبقى من سنه كام او مشروع التخرج؟ من مشروع التخرج. انت بتعرف من مشروع التخرج. بس مثلا حاجه زي الالكترونكس، انت عشان تخش مشروعها اصلا انت لازم تبقى جايب امتياز جيد جدا ان انت يعني ممكن تدخل. اوكي. لان عشان تشتغل في الشركات
لازم تبقى متخرج بامتياز. الشركات بيبقى اغلبها دكاتره، يعني الناس اللي شغاله فيها دكاتره جامعه، فهم بيقيموا على اساس ده. اللي ما جاش الامتياز اشتغل فيه. ده في الالكترونكس، بتكلم الالكترونكس. كان دلوقتي الالكترونكس ودول بياخدوا فلوس ما شاء الله يعني حلوه جدا. فرنج كام ربنا تقريبا، يبارك لهم. ده موضوع مهم طبعا. في ناس بتاخد فلوس بالدولار، يعني في ناس حساباتهم بالدولار، وفي ناس بتقبض عادي يعني نفس قيمه الدولار دي بس بالمصري، يعني ممكن 20 ولا حاجه. 20 يا دوبك. يعني احنا غلابه بقى. ده كفريش يعني، كمان على فريش. ولحد كام سنه خبره تقريبا؟ اوحش حاجه في الالكترونكس ان انت بتبدا رقم عالي جدا، بس عشان تعلى بعد كده الموضوع بيبقى قليل. يعني ان انت تعلى بعد كده في الرقم الموضوع ما يبقاش بالسهوله دي. على عكس باقي الاقسام، مثلا يعني مثلا كوميونيكيشن انت بتبدا برقم تحت الارض. يعني موبايل، يعني كوميونيكيشن الموبايل بتبدا برقم مش لطيف جدا. وبعد كده مع الوقت انت بتعرف تعلى وبتعلى بسرعه. بس هي دي الفكره يعني. فمثلا الالكترونكس انت لازم تركز من الاول. لو انت عايز تخش الكترونكس لازم تذاكر من اول يوم ليك في القسم عشان تتخرج بامتياز فتعرف تخش. باقي الاقسام عادي بقى. يعني انت عارف ولا لا؟ يعني الامبيدد انت عارف الحاجات اللي انت محتاجها عشان تعمل مشروع ولا لا؟ الكوميونيكيشن نفس الكلام. النتورك نفس الكلام. يعني انت بتاخد الاربع سنين كلهم في بتوع القسم حاجات جنرال في كل الاقسام. طبعا اول سنه زي الاقسام كلها انت بتاخد ماث، فيزيكس، كيمياء، بتاع الحاجات اللي هي العاديه بتاعت الاقسام كلها، وحته كده في القسم بتاعك. وبعد كده بقى بتبدا تخش ديب قوي في من تاني وثالث سنه. رابع سنه بقى بتبقى خلاص انت هتخرج تشتغل ايه بقى. طيب اوكي. هل من وجهه نظرك بقى في صفات معينه لازم تكون في الشخص نفسه عشان يخش القسم ده؟ يعني حاجات اللي هو لازم يكون عاملها قبل ما يدخل القسم، يعني يكون في شخصيته يعني قويه شويه عشان يخش، شخصيته ما اعرفش بيحب كذا بيحب كذا. تقريبا ايه المواصفات اللي الواحد يشوفها في نفسه ان هو لا خلاص انا هخش قسم اتصالات؟ انك بتحب القعده على الكمبيوتر. يعني اسوأ حاجه عندنا ان انت تشتغل لوحدك. يعني انت ممكن تقعد عدد ساعات كبير جدا انت قاعد قدام الكمبيوتر ما بتعملش اي حاجه، انت قاعد بتكلمه بس كمبيوتر بس. يعني فكره ان انت ممكن حتى تكلم حد في تيم تاني فده بيبقى ميتنج ساعه ولا بتاع بس. لكن انت ما معكش ناس، معكش مجموعه حواليك عمال بتكلمهم. دي عشان اللهوه جت بس اهم حاجه مش الهوا. ازيك يا عشري؟ الحمد لله. عامل ايه يا حبيبي؟ لا حلوه جدا. طيب اسمه دبتاج. نكمل نشوف. احنا كنا بنتكلم عن مواصفات الشخص اللي هي المفروض تكون موجوده في الشخص يعني علشان يخش قسم اتصالات، يكون بيحب ايه وما بيحبش ايه. فانت قلت ان هو يكون بيحب الكمبيوتر، يكون بيحب يقعد على الكمبيوتر. تمام. وايه تاني؟ يميل يعني ان انت مضطر انك تتعلم كتير لان احنا عندنا يعني اتصالات او التكنولوجيا عموما يعني الموضوع سريع جدا. يعني سريع بطريقه رخمه. لو انت لازم دايما بتذاكر، لازم دايما عارف الناس بتتكلم في ايه، الشركات محتاجه ايه. الحوار ده مهم جدا. بس حوار الكمبيوتر ده مهم. غير كده لا، انا مش مقتنع انا مقتنع انت دخلت هندسه ولقيت نفسك في هندسه فانت اي قسم هتعرف تفيد فيه الا لو انت في سكيل معينه مش عندك. مثلا ميكانيكا ومدني مثلا انت محتاج سكيل رسم. عماره برضه سكيل رسم. في مثلا حاسبات واتصالات انت محتاج تبقى بتعرف تذاكر اصلا لوحدك لان انت مش هتاخد المعلومه بالمعلقه يعني. هو في ناس بتحب لا تقعد تذاكر وتقعد على الكمبيوتر كتير، في ناس بتحب لا تنزل وتروح هنا وتروح هنا وتروح هنا وتروح هنا. فمثلا في قسم زي مدني هو بيكون هو عايز ينزل مهندس موقع فلازم يروح وينزل ويعرف وما اعرفش ايه، ما يقعدش كتير. في ناس ما بتحبش القعده كتير. بس فهو انت قصدك ان هو في اتصالات عامه لازم يكون الواحد بيحب القعده، بيحب المذاكره، بيحب الكمبيوتر، بيحب يقعد ساعات وهو مركز في الكمبيوتر بس. بالظبط. لان انت اغلب الشغل اللي عندنا هو انت قاعد في شغل مواقع يعني عادي. في عندنا ناس فيلد بتنزل ودي ما تروحش بيتها. بس اللي هو في الاخر انت برضه بتتعامل مع حاجه مش بني ادم. طب القسم اللي هو بتنزل المواقع دي بيكون قسم ايه في عندكم في الاتصالات؟ هو موبايل كوميونيكيشن. موبايل الموبايل كوميونيكيشن والنتورك عشان لو انت بتنزل سيرفرات وكده. بس لا، الناس اللي في الشارع اللي هم الفيلد مينتنس دول المعذبون في الارض حرفيا في اتصالات. دول الناس دي بتنزل مثلا عندك سايت معين في مشكله. سايت اللي هو برج اتصالات. ايوه برج لو ففي مشكله فده اللي بينزل يصلحها، بينزل ياخد فنيين وبيصلحها. ممكن يفضل قاعد في السايت او بايت في السايت يومين ثلاثه، لو ياخد عربيه بفني بسواق ويطلعوا يأجروا شقه جنب السايت.
يقعدوا. ده عيشته. مم. مرتباتهم مش احسن حاجه طبعا، فعشان كده هم معذبون يعني. دول معذبون في وقت. بالظبط. دي شغل مواقع، بس ستيل برضه انت بتتعامل مع حاجه قدامك كده بتتعامل معاها. مفيش يعني ما بتتعاملش مع زمايلك مثلا بتاع غير في اضيق الحدود. اوكي. بس برضه الواحد يجهز نفسه ازاي عشان يخش قسم اتصالات؟ يعني انت قلت انت شفت كورسين فعجبك الموضوع في اتصالات وتخش. طب قبل ما واحد ما يخش القسم محتاج حاجه يعملها، ياخد كورسات معينه قبل ما يخش؟ انت مش محتاج تاخد كورسات معينه، بس محتاج تشوف نفسك هتمشي فيها ولا لا. يعني البروجرامينج كسكيل لوحدها بغض النظر انت داخل اتصالات او لا، دي مهمه. يعني كسكيل يعني مثلا لو انت في مدني انت ممكن تستغلها في مدني، في عماره ممكن تستغلها، او كسكيل ان هي بتعلمك حاجه اسمها بروبلم سولفنج، فدي مهمه جدا. فمثلا انت ممكن تدوس في البروجرامينج، هتقدر تمشي فيها بقى. يعني حسيت ان الموضوع لذيذ ولا انت محتاج السكيل بس، فالدنيا مليانه على اليوتيوب. يعني انا ضد ان انت تنزل كورس تجرب، يعني تنزل كورس في الارض تجرب. انت تنزل انت متاكد انك عايزه، فاليوتيوب مليان. خش مثلا سي بلس بلس، سي شارب، سي بايثون. بايثون دي فرانكو، يعني انا رايي لو هتبدا تبدا سي بلس بلس مثلا. دي لانجوج ديب شويه، هتعرف تتعلم برمجه صح، وبعد كده ممكن تخش بايثون. بايثون دي انت ممكن كانك تكتب فرانكو حرفيا، دي اسهل حاجه. دلوقتي مثلا الترند دلوقتي جافا، ده السوق دلوقتي ماشي في الحته دي. فلا مفيش حاجه معينه. طبعا لازم تحب الماث طبعا، لان احنا الماث هو شغلنا كله يعني. بس هي دي الحاجات اللي انت محتاج تبقى عارفها. يعني انت الماث في اعدادي لو انت تمام فيه، وانت تقدر بقى الستاتستكس والحاجات دي تقدر تمشي فيها تمام زي الفل، وخش بروجرامنج كده شوف نفسك فيه. طب انت دخلت خلاص القسم واستقريت عليه والحمد لله جبت مجموعه واتقبلت ودخلت، هل في برضه كورسات اساسيه لازم تاخدها وانت جوه القسم، ولا هو بيكفي بس الكورس بتاع الكليه او حاجه زي كده؟ هو كورس الكليه مش كفايه عموما في القسم. انت لازم دايما تبقى بتتعلم بره. لو انت اعتمدت على كورس الكليه فهتبقى دايما في معلومه ناقصه. هتنجح، ممكن تجيب مجموعه بس في معلومه ناقصه دايما. مثلا انت محتاج بروجرامنج دايما عشان المشاريع. يعني عندنا مشاريع كتير قوي بنسلمها كل سنه، وده فرق بيننا وبين باقي الاقسام. احنا دايما كل سنه في عندك ماده فيها مشروع، وفي مشاريع مثلا في ماده معينه في حاجه اسمها ميجرمنت. الماده دي كنا دايما بنسلم فيها مشاريع في اخر السنه، مش بتبقى صعبه ومش بناخدها في الكليه. فهي بتكون يعني زي سيلف ليرنينج كده، انت بتتعلم نفسك بنفسك وبتعرف المشروع عايز ايه والموضوع بيمشي كده. كله كده بقى يعني كله يعني كل المشاريع في العالم ماشيه كده. فانت عايز تبقى كويس في القسم ما تعتمدش على الكليه بس. ومين اللي انا كنت بعمل كده؟ يعني انا كنت في القسم انا مش ماشي كويس في القسم، بس انا بتعلم بره. يعني انا بره ماشي مع نفسي في اتجاه تاني، عرفت انا محتاج ايه، فبدات اذاكر انا مع نفسي عشان انا بشتغل بعد كده. بس ما برضه دي المفروض تبقى في مواصفات الشخص اللي عايز يخش اتصالات، ان هو بيكون عارف يعتمد على نفسه في حوار السيلف ليرنينج، او يعرف يذاكر، يعرف ينخو هنا وهنا يعرف يكون هنا يعلم نفسه، مش لدرجه هو في خلاص كورس معين وتعلمه خلاص. وده تقريبا في كل الاقسام، يعني مش متاكد بس هو كل الاقسام كده. يعني كلها الناس كلها ماشيه تتعلم نفسها. فانت محتاج يعني لو انت في حاجه مهمه بقى محتاج تعرفها اول ما تخش هندسه، فانت تتعلم ازاي تتعلم اصلا، ازاي تعلم نفسك. دي تقريبا اهم فيديو اتفرجت عليه في حياتي، او ازاي تتعلم ازاي تتعلم. دلوقتي احنا خلاص، دلوقتي انا في اعدادي وجبت مجموع كويس وعرفت انا بحب البروجرامنج، بحب العب على الكمبيوتر، اخترت ان انا اخش اتصالات. دخلت اتصالات، عرفت ان في كذا قسم في الموضوع، بس القسم ده هعرفه في اخر سنه، وباخد حاجه زي جنرال في الاول خالص. باخد كورسات طول ما انا ماشي مع نفسي بروجرامنج ولغات برمجه زي ما بتقول، لحد ما اشوف القسم اللي انا هخشه في الاخر. طب انا خلصت ودخلت القسم اللي انا عايزه، الشغل ومجالات الشغل، اظبط نفسي ازاي في الكليه ان انا اخش مجال الشغل اللي انا عايزه؟ مثلا نبدا بالالكترونكس. الالكترونكس عشان دي اكتر ناس بتبقى عايزه تخش عشان فلوسها كتير. اولا الالكترونكس هي متقسمه حاجتين، ديجيتال وانالوج. الانالوج هو كورسات الكليه كفايه جدا. يعني الانالوج كورسات الكليه طول الاربع سنين كفايه تخليك تخرج تشتغل. اهم حاجه بس تجيب مجموع، ده اهم حاجه. وتتعلم بقى حاجه زي الكيدنس، بي اتش دي ال. الحاجات الكيدنس دي عباره عن ايه الحاجات دي؟ ده برنامج كده بيخليك تبني السيركت على اللابتوب. يعني ماتلاب، عارف ماتلاب؟ ما تسالنيش انا يعني كيدنس ده حاجه بتخليك تحط السيركت اللي انت عايزها
المواصفات اللي انت محتاجها وتشوفها شغاله ولا لا، بتجرب عليها قبل ما تتصنع. يعني دي بتتصنع على تشيبات كده، بتبقى فيها تقريبا حاجه عامله زي الفريسكا كده، الفريسكا اللي هو يعني حرفيا بتتصنع عليها يعني. وبتبدا تتقطع بقى، تشوف هيتحط فين، مثلا في ماذر بورد ولا فدي مثلا ده مينلي الانالوج يعني، دول في رسوم ما شاء الله حلوه يعني. بس فكره انك بتتخرج انت مش هتشتغل مثلا ديزاين على طول، انت بتشتغل كيو اي او فاليديشن، اللي هو انت بتعمل لهم كده تمام. الناس بتعمل وانت Checker بتعمل. بس. بالظبط، انت بتست الحاجات دي وتشوفها تمام ولا لا، تطلع تشتغل ولا لا. اوكي. ودي ستيل فلوس كويسه. حلو. الشركات في منتور اللي اشتريتها سيمنز دلوقتي، في ساي فيجن، ساي وير، الحاجات دي شركات حلوه تقيله جدا في الالكترونكس يعني. جدا يعني. دي فعلا. انت قلت الالكترونكس انالوج وايه تاني؟ وديجيتال. انت كنت بتتكلم عن انالوج بس ولا الاثنين مع انالوج بعض؟ بس. انالوج بس. وكده كده اي شركه فيها انالوج فيها ديجيتال يعني، هي نفس الشركات. في دكتور اسمه دكتور هشام عمران، دي لو انت عايز بقى تبقى تنين في الالكترونكس. الراجل ده لسه واخد جايزه قبل العيد من اليونسكو. ان شاء الله. الراجل ده محترم يعني، وعنده ستارت اب هنا في مصر ومشغل ناس ممكن تخش تروح تريننج فيه وبتاع. راجل جامد جدا. كورساته موجوده على اليوتيوب كلها الكترونكس، فاللي هو عايش مع نفسك يعني. اوكي. شخصيه محترمه يعني، انت لو عرفت تتواصل معاه عادي ممكن تروح هناك تدريب. بعد كده الديجيتال برضه انت محتاج مينلي مش محتاج تبقى كويس في الكليه قوي يعني. مجموعك مش لازم يبقى امتياز، عادي ممكن تبقى جيد جدا بس تخش مع ناس جايبه امتياز. اوكي. يعني جيد برضه بس ممكن مش اللي بيخش مشروع الكترونكس لازم يكون جايب امتياز. بس الديجيتال مش قوي يعني. الديجيتال عادي لو انت مثلا 5 في المشروع و4 جايبين امتياز وانت جايب جيد جدا تخش عادي. جايب جيد ممكن تعدي. اوكي. ممكن ياخدوا افريج التيم كله يعني. اوكي. ما بتحصلش كتير بس في حصلت في دفعتي، في ناس ما كانتش جايبه مجموع عالي ودخلت عادي ديجيتال يعني. مع ناس كانت جايبه امتياز. اوكي. بس غير الالكترونكس بقى. غير الالكترونكس الموبايل كوميونيكيشن عشان انا بحبها. موبايل كوميونيكيشن. ده شغلي بقى. انت محتاج تركز في كورس الكوميونيكيشن اللي موجود في الكليه. اوكي. بس ما تعتمدش عليه اعتماد كلي يعني. تمام. ليه؟ لان كورسات الكليه هي هتديك البيزكس بس قديمه شويه. اوكي. يعني في حاجات جديده مش محطوطه في الكورس. احنا اتفقنا لازم نابديت نفسنا كل شويه، وزي ما انت بتدرس انت في حاجات تيجي جديده، فانا خلاص بعلم نفسي بنفسي. فانت لازم تبقى عارف البيزكس يعني، مثلا ايه هو الموديوليشن، ايه الانترفيرنس، ايه ما اعرفش ايه، الحاجات دي لازم تبقى عارفها. بعد كده في كورسات الموبايل باكج بقى، لو انت عايز تتخصص موبايل كوميونيكيشن. في حاجه اسمها موبايل باكج. موبايل باكج دي اللي هي 2 جي و3 جي وال4 جي وال5 جي لسه 6 جي. المفروض الحاجات دي تذاكرها. دي بقى مش هتاخدها في الكليه، او في كليات بتديها يعني، في جامعات بتديها بس مش كلها يعني. في جامعات بتدي 2 جي بس لو معاك البيزك وانت كمان بس. فانت محتاج تركز في كورسات الموبايل باكج دي هتذاكرها لوحدك. ماليه الدنيا بقى على اليوتيوب. عايز تاخد كورس معين تاخده، بس انا من رايي لو هتجرب شوف اليوتيوب الاول يعني، تشوف الدنيا ماشيه معاك ولا لا، وبعد كده ممكن تشتري كورس بقى. او تشتغل برضو يعني، تنزل كورس على الارض دي. فالموبايل كوميونيكيشن فلوسها مش احسن حاجه يعني خالص كبدايه. مش احسن حاجه. انت بتتكلم فرنج كام؟ علشان الموضوع ده هتلاقي فيه فاريشن كتيره ما بين الاقسام التانيه. تمام. فانت دخلت في الالكترونيك كنت بتقول فيه 20 25 كده يعني. الارقام دي كفريش. كفريش. انا كان كنت كفريش، انا لسه متخرج، خلصت جيشي بقى وخلصت الجيش، فانا لسه متخرج. اوكي. طب في الموبايل كوميونيكيشن انا اما اتخرجت انا في شغلانه اتعرضت عليا كانت فيلد. انا بقول لك اللي هم بيتعذبوا دول معذبون في الارض. يعني وكنت اشتغل 30 يوم في الشهر كل يوم. انت وحظك بقى. يعني انت اتصلوا بيك، انت اون كول، اتصلوا بيك قالوا لك تنزل. تاخد 2000 ونص. كده هنقطع على شغل بعض. كده خش شغل مدني ده. كانت ب 2 ونص يعني. لا فانا بس ده مش الافرج اكيد. لا ده مش الافرج. بس يعني بقول لك مثلا لو انت حظك جابك انك تخش الفيلد بيعلم. بس هتتبهدل. بس واحده على مره بتحس انك بتعلم فيه. لا الفيلد كله رقم ده. بعد كده بقى لو دخلت حد يخش من انا مش مقتنع ان انت تخش يعني. انت ممكن تخش فيلد تتعلم. انا كنت هوافق بس انا قال لي هتمضي عقد 2 سنين. فانا مش هينفع امضي عقد 2 سنين، محتاج امشي فعلا.
خلي بالك انت ممكن تدخل فيلد وتمشي على طول برضه، يعني برضه عشان ما تبقاش يعني انت قصدك لو يعني دخلت فيلد معين في كوميونيكيشن في اتصالات سوري، ممكن اللي هو ايه تغير ما بين لا قسم قصدي لو انت وقسم. هتخش اف ام اللي هو فيلد مينتننس، الراجل اللي هو انا بقول لك متعذب ده، اه انت ممكن تخشه شويه وبعدين تخرج عادي، يعني تروح تشوف شغلانه ثانيه بسرعه لو انت عايز تخش تعلم يعني. اوكي. في بعد كده بقى شغل الفندور وشغل الاوبريتور. الاوبريتور دول اللي هو اللي بيديك السيرفيس، اللي هم الاربع شركات الموجودين في مصر. وفي الفندور بقى، الفندور مليون ما ثلاثه في مصر، اريكسون وهواوي ونوكيا. اما بتبقى متخرج جديد فرصتك في الفندور اكبر من الاوبريتور. اوكي. فالفندور الفندور ده بيبقى عنده حاجه اسمها نوك. نوك ده اللي هو نتورك اوبريشن سنتر. انت مسؤول عن الاوبريشن بتاع السنتر، انت بتديني الايكويبمنت، او الفندور ده بيعمل ايه؟ بيصنع الايكويبمنت اللي بتتحط في السايت. اوكي. انتنا بقى، حاجه اسمها ار يو بيز باند، هو اللي بيصنع كل الهاردوير موجود في السايت وبيديه للاوبريتور. هو انا بعمل لك السايت بديهولك، انت المفروض تشغله، بس انت المسؤول عن المينتنس بتاعته، او انت مسؤول عن الاوبريشن بتاعته. فبيبقى في عقد بين الفندور والاوبريتور ان انت اللي تشغل لي الحاجات دي. ففرصتك فيه بتبقى اعلى بكتير. النوك ده بيبقى متقسم كذا حاجه، في حاجه اسمها فرونت اوفيس، في باك اوفيس، في ار اف او الاوبتمايزيشن. فملي فرونت اوفيس انت دي تبقى اول فرصه ليك، يعني دي هتبقى اسهل حاجه ومش محتاجه منك شغل كتير قوي كمذاكره. لو انت بتخش انت بتبص على الارمات، بتريبورت الالارمات دي، بتبعت الاف ام تقول له عليها، هو يبدا يتحرك. بعد كده بقى بتذاكر مرتباتها، يعني اعلى مرتب سمعته كان 5.5، الا لو انت هتشتغل في حاجه اسمها جينوك. الكلام ده احنا بنتكلم في حاليا صح؟ دلوقتي حاليا 2023 انا ما اشتغلتش بالرقم ده، انا اشتغلت باقل من 5.5. بس ده لو انت في الاوبريتور ده في مصر، انت بتشتغل الاوبريتور ده المصري اللي هو من اربع شركات. في حاجه اسمها جينوك بقى هنروح لها في الاخر يعني، بس هي بفكرني جدا. فده الفرونت دي مرتباته في مينلي اغلب الفيندوز يعني. بعد كده الباك اوفيس، انت ممكن تتكلم انك بتطلع يعني 8 9 ونص 10 يعني بتنعدى عليه شويه. يعني انت ممكن تطلع فجاه ضعف مرتبك. عشان كده بقول لك انت الموبايل انت بتبدا صغير جدا بس الطلعه بتبقى حلوه، يعني بتعلى كويس. فدي انت بقى بتعمل ايه؟ انت مين اللي المفروض تذاكر اكتر عشان تطلع اصلا دي اسرع وتبقى فاهم الموبايل بقى. يعني انت في الاول انت بتريبورت الارمات بس، فمش محتاج تبقى فاهم قوي. انت عارف اركتكشر، عارف النتورك بتتكون من ايه، فهتعدي. بعد كده الباك، لا انت المفروض تبقى فاهم اكتر، لان انت بقى اللي بتحل المشاكل. اللي هو مثلا في حاجه في مشكله في سايت معين، في ديجريديشن في كي بي اي معين، يعني مثلا في منطقه الناس كلها المكالمات بتقع، فبتجي لك انت بقى انت تصرف حلها. بس ده كل اللي انت بتتكلم فيه ده كنتورك، مش كموبايل كجهاز، لا كنتورك. لا الموبايل كوميونيكيشن دي اللي هي كانت الجهاز دي حاجه ثانيه خالص. بعد كده بعد الباك اللي هو الار اف، دي برضو يعني مرتباتها اعلى بكتير. وان انت تبقى ار اف فيندور بتبقى حاجه كويسه جدا عن الار اف اوبريتور، مرتباتها بتبقى احلى برضو، رائعه. بس دي فلوسها حلوه برضو. كل ما بتطلع انت الليفل بيعلى، فانت محتاج تبقى مذاكر اكتر برضو. ايه الجي نوك اللي بتقول عليه؟ الجينوك ده حاجه فوقيه. ده جلوبال نتورك اوبريشن سنتر، دي الفكره. ده بيبقى ده لسه فاتح في مصر من سنه. هو جه فتحته في مصر، ده كان المكتب في الهند وجه فتح في مصر. ده بقى مسؤول عن ميدل ايست، نتورك في الميدل ايست والهند. ده مرتباتهم حلوه جدا جدا. يعني انت الفرونت هناك اللي احنا قلنا بياخد في مصر اكبر حاجه 5 ونص، هناك بياخد 10 12 15. الباك ممكن ياخد 20 25، انت وشطارتك في النيجوشيشن يعني. فلا فلوسهم حلوه، شغلهم تقيل بس فلوسهم حلوه. في حاجه النوك شغله شفتات، فدي حاجه وحشه. يعني النوك شغله شفتات، انت بتشتغل شفت 12 ساعه مثلا، شفتات الصبح وشفتات بالليل. 12 ساعه كتير جدا جدا، بس تقريبا ده بيحصل في مصر بس. يعني الجينوك لا، الجينوك عادي بتشتغل 8 ساعات بني ادم طبيعي. بس ده شغلك في الفيندورز عموما. هواوي برضه عندها فيندور مصري شغال برضه مع الاربع شركات، ونفس الحوار شفتات 12 ساعه صبح وليل، نفس الارقام كلها زي بعض. هي بس الفرق الوحيد هو جينوك.
كده خلصنا الالكترونكس والماس كوميونيكيشن، سوري موبايل. الموبايل كوميونيكيشن. في تاني امبيدد. جنب الامبيدد برضو انت محتاج برمجه سي شارب، سي بلس بلس، بايثون، جافا. هو تقريبا دي الحاجات اللي هم بيشتغلوا بيها دلوقتي. الامبيدد انت ممكن تبقى ديفلوبر او تيستر برضه. تيستر برضه اللي هو بتعمل كده برضه نفس هنا هي تمام يا جماعه كويسين. اللي هو بيدوك الابلكيشن مثلا انت بتعمل عليه تيست كيسز وبتجربها تشوفها شغاله ولا لا. مش شغاله يعني بترجع تاني. طيب اكبر شركه دلوقتي هي فاليو، هي شغاله في الحوار ده يعني. والفتره الاخيره بقت بتاخد ناس كتير قوي. انا واخد بالي ان في ناس كتير قوي بتخش في حاجه اسمها فاليو تيست، فاليو اكاديمي، دي بتدخل ناس تعلمهم الاول وبعد كده بيعملوا انترفيو بيشتغل. فيعني في باتش مثلا لسه واخده 25 واحد، اللي بعدها خدت 60 واحد عشان في بروجكتس كتيره عملوا الفتره الجايه. فلا الامبيدد ماشي في السكه دي. الامبيدد ممكن تدخل في ماشين ليرنينج، يعني لو انت بتذاكر ماشين ليرنينج فانت ممكن تخش في الحته دي وهتشتغل في شركات امبيدد وهيبقوا محتاجينك. الماشين ليرنينج والاي اي والحاجات دي. ديفلوبر بقى فانت سوفت وير انجينير حرفيا، فانت محتاج بقى تبقى مذاكر سوفت وير كويس. الهاردوير انك مثلا حاجه اسمها ارتوس FPGA، الحاجات دي تعرف تبرمجها، تعرف تبرمج هاردوير وترمي عليه تحرق عليه يعني الكود وتبدا تشغله. فده يعني ده الامبيدد يعني. فلوسهم يعني في ناس فلوسها عادي اللي هي 6 7 8، وفي ناس بتاخد فلوس كويسه يعني. الديفلوبرز دول بياخدوا فلوس ما شاء الله يعني. كده اتكلمنا عن قسم الكترونكس، اتكلمنا عن موبايل كوميونيكيشن، اتكلمنا عن الامبيدد. في اقسام تانية في الاتصالات عموما، جوه الاتصالات كمجالات شغل. جميل يعني. هي دي الاقسام اللي انت بتشتغل فيها. مفيش غير النتورك اللي هي CCNA وCCNB والكلام ده، بس دي شغلها اللي هي IT. عارف الناس بتوع IT اللي في مصر، فدي شغلها مش حلو قوي. وبالنسبه لنا ما بيبقاش فيها مثلا مشاريع تخرج انك تعمل مشروع تخرج فيها. يعني في السنه بتاعتي انا كان في مشروع تخرج واحد وكان واحد اللي عمله. امتياز اكيد لوحده. يعني هو لوحده، وكان دكتوره الوحيد هو اللي وافق يعمل المشروع. فهي كنتورك سيرف يعني اللي هي بتاع الناس بتاعت IT دي مش موجوده كتير عندنا في القسم. طيب في سؤال بقى انا على طول انا نفسي بساله، ايه الفرق بين اتصالات وحاسبات؟ لازم يعني ايه الفرق؟ انا ليه اخش حاسبات ما اخش اتصالات؟ ليه اخش اتصالات ما اخش حاسبات؟ حاسبات ملي هي سوفت وير برمجه، الناس دي شغاله بروجرامنج بس، مالهمش دعوه بالهاردوير. ده ملي يعني شغل. احنا لا، انت بتشتغل بهاردوير. يعني الناس بتاعت الانالوج هو في هاردوير بيطلع او هم شغالين على هاردوير بيعملوا ديزاين لهاردوير. ديجيتال نفس الكلام، في هاردوير شغالين عليه FPGA والحاجات دي شغالين عليه، فده هاردوير. الموبايل مفيش موبايل طبعا في حاسبات، بس هي الفرق الكبير اللي بيننا وبينهم ان احنا ممكن نشتغل هاردوير وسوفت وير. فانت معاك الاثنين. انت ممكن وانت خارج اتصالات تشتغل نفس الشغل اللي بيشتغلوه حاسبات، بس محتاج تذاكر اكتر. يعني محتاج مني تقعد تركز في مذاكره الحاجه اللي انت هتشتغل فيها. ممكن تشتغل حاجات بتاعت حاسبات ومعلومات، يعني اللي هي اليو اي واليو اكس ديزاين والحاجات دي اللي هي الويب سايتس، يعني ممكن عادي تشتغلها وتعرف تشتغل فيها وتجيب منها فلوس. بس فهو ده الاكبر حاجه بيننا، ان احنا كاتصالات احنا في هاردوير بس هناك لا. شايف مجال شغل الاتصالات عموما في الفتره اللي جايه، هل في تقدم فيه؟ هل في مجالات شغل كتير قدام، ولا هتلاقي فيه شويه شويه الدنيا بتقل؟ كده التكنولوجي شغلها مش هيخلص. يعني ده اكبر حاجه. حتى حوار الشات جي بي تي والاي اي والحاجات دي ما هي محتاجه حد يشغلها. فاهم؟ فاللي هو كده احنا شغلنا مش هيخلص، بس المنافسه بقت شديده يعني انك محتاج تذاكر يعني جامد قوي عشان تعرف تواكب الناس اللي حواليك، او على الاقل تعرف انت تبقى عارف السوق ماشي فين وتلحقه. دي حاجه. مثلا في مجال الموبايل، انت مثلا في عندك 5G هيبدا في مصر قريب، في 6G شغالين عليه ريسيرش بتاع. الاي اي هيخش في الحوار. حوار الجينوك اللي فتح في مصر ده خلى المرتبات عليت شويه، خلى الناس بقت السوق عطشان لناس. لان احنا بنتكلم من سنتين ثلاثه، اما انا كنت قررت يعني اخش موبايل كان السوق فاضي، يعني هم الناس قليله جدا. يعني دي من احد الاسباب اللي انا خليتني ادخل كوميونيكيشن، ان انا ابعد عن الزحمه. الناس كلها رايحه امبيدد، الناس كلها رايحه في حته واحده. اي حته دي ما كانتش زحمه،
فاللي هو انا رحت الحته دي هعرف يعني المنافسه فيها مش هتبقى كبيره. شغل الفتره الجايه هو كده كده مش هو عموما يعني، بس محتاج مذاكره كتير جدا. ده من احدى الاسباب يعني مصعبه على الناس اللي اتخرجت الشغل، ان هو يعني خارج باللي عنده، اللي هو انا عارف ده. فكره ان انت عارف ده فلا انت محتاج تذاكر اكتر لان الدنيا سريعه جدا بطريقه نفسك كل شويه تفيد اللي معاك خلاص. بالظبط. فبس هو محتاج مذاكره كبيره جدا في عشان تقدر تشتغل. لكن السوق عامل ازاي؟ السوق ما شاء الله يعني ان شاء الله ربنا يكرم. هل في برضه مستقبل للكوميونيكيشن بره مصر كتير؟ كده كده في اي حته التكنولوجيا مش هتقف، بس انت لازم تبقى عندك حاجه تقدمها. ما ينفعش يبقى انت زيك زي اللي حواليك، فانت مش هتفرق ايه. بس فبره انت ممكن تشتغل حتى في هنا في مصر، يعني ممكن تشتغل من مصر تشتغل في شركات بره سهله جدا يعني، فريلانس ما خلاش، او في شركات بتعمل بارت تايم. اوكي. بذكرك بقى للاي اي، هل الاي اي ممكن يخش في مجال الكوميونيكيشن كتير لدرجه ان هو يخلي ناس كتير اللي هو ما تشتغلش تقعد في بيتها بمعنى صح؟ يعني اللي هو انا خلاص انا عندي الاي اي بيعمل لي الحاجات دي كلها، ليه اجيب واحد يعمل؟ هي مش هتشيل الناس كلها بس هتقلل العدد. يعني انت لو عندك السايت في حاجه اسمها سون في النتورك عندنا. سون دي اللي هي سيلف اوبتمايزيشن نتورك. فالسون ده بيعمل ايه؟ هي النتورك لوحدها لما بتلاقي ان في ديجريديشن في حاجه معينه او في مشكله هي بتعمل اوبتمايز لنفسها لوحدها. فانت في بني ادم بتاع اوبتمايزيشن او اوبتمايزيشن انت شلته من الليل، بس مين اللي هيراجع بقى الكلام ده؟ فانت لو عندك تيم فيه 5 ممكن تشيل 2، يعني ممكن تخلي 2 بس. فهي الصياعه بقى ان انت تعرف ان انت تحاول تستخدم الاي اي ده او تعرف تذاكره بالطريقه اللي تسهل عليك انت شغلك. طب ده يتعمل ازاي وقت الكليه؟ يعني احنا عايزين بقى خلاص، احنا اتكلمنا كتير في الشغل، عايز بقى ارجع تاني لطالب اعدادي اللي لازم يفكر يخش اتصالات ويعرف ايه اللي هيواجهه في الكليه علشان يعرف يخرج بمجموع حلو بفرص حلوه ان هو يشتغل بيها، عشان يلاقي فرص حلوه بعد الشغل. يعمل ايه في الكليه غير ان هو يطور من نفسه؟ يعني لا ان هو لازم يطور من نفسه. يطور من نفسه ازاي؟ انت عندك ميزه في الكليه او انت كطالب يعني ان انت عندك وقت كتير قوي. ما تسمعش فلوس. يعني دي يعني انت اللي معاك دلوقتي وقت، فانك تستغل الوقت اللي معاك ده هي دي اهم حاجه. فانت في الكليه عندك فرصه حلوه جدا انك تجرب. ففي اول سنه جرب مثلا انك تخش تركز في جزء معين في مجالات الشغل بقى اللي اتقالت، يعني الكترونكس او كوميونيكيشن او سوفت وير او اي اي. انا بصراحه مع ان انت تركز في الاي اي من اول ما تخش الكليه، وتحاول تدور على انترن في اي حته وانت في الكليه، لان انت عشان تخرج تشتغل في حته الاي اي او ماشين ليرنينج او الكلام ده انت محتاج تبقى اتمرمطت قبل كده عشان تعرف تشتغل، لان الشركات مش هياخدوا واحد ابيض. يعني زيرو اكسبيرينس في حوار الماشين ليرنينج دي مش موجوده. فاغلب الناس اللي نفعت في الحوار هي بيذاكروا من الكليه الحاجات دي، ماشين ليرنينج بقى والاي اي. ماشين ليرنينج معتمد اعتماد كلي على الماث، يعني statistics وبروبابيلتي وكده، فانت محتاج بديل في الماث. فدي بصراحه انا مع الحته دي، او تاخد عنها فكره. يعني انا بصراحه ما لقيتش نفسي فيها بس خدت عنها فكره، يعني لو بدات اذاكرها كده اللي هو باخد فكره بس اعرف الناس بتتكلم في ايه. فدي مثلا اول حاجه. فلقيت نفسك فيها تمام، ما لقيتش نفسك فيها خلاص. البروجرامينج والبروبلم سولفنج دي اهم حاجه بصراحه بالنسبه لي كسكيل تستخدمها حتى لو انت مش هتكمل فيها. يعني انا ما عنديش بروجرامينج في المجال بتاعي يعني الا حاجات بسيطه، يعني ممكن لو انا دوست فيها شويه. بس سكيل البروبلم سولفنج دي مهمه. بس فانت كل سنه على الاقل في الاجازه لازم تاخد حاجه تقول انا هذاكرها مثلا. عجبتك في الاجازه دي او لقيت نفسك ماشي فيها هتكمل عليها بقى. عرفت تجيب منها فلوس يا عم كتر خير الدنيا. كفريلانس يعني كفريلانس بقى، وعادي ممكن في ستارت ابس بتشغل ستودنت يعني. بس انت محتاج تدور شويه ومحتاج تبقى كويس، او حتى تشتغلها انت كتدريب لنفسك. يعني انت تقعد تتدرب حتى مش هتجيب فلوس، بس اديك شغال بتعلم نفسك عشان لما تخرج تبقى جاهز. مش زيرو اكسبيرينس. هي مشكلتنا عموما ان انت ممكن تبقى خارج مش جاهز. فدي اكبر ازمه في الشغل عموما، يعني مش القسم بتاعنا مش الكليه عندنا بس. فانت اهم حاجه تخلي نفسك جاهز لبره. يعني حاجه ممكن مش مهمه قوي بس اللي هو تهتم بصحتك. مهمه دي ليه مش مهمه؟ دي اهم حاجه. لا يعني مش بالنسبه للسؤال يعني. بس لا بالنسبه لي اهتم بصحتك دي اهم حاجه، لان
انت لو صحتك راحت فانت مش مش هتعرف هتعمل. تعمل اي حاجه اصلا. مم. وفي يعني الكليه ممكن لو انت خلاص انت عايش للكليه بس، فالكليه هتضيع صحتك حرفيا مم. في كل الاقسام بقى. يعني لو انت قاعد على الجهاز على طول فانت ظهرك هيخرب على ما تتخرج. ظهر وعين الرسم وجسمي. الناس اللي بترسم مثلا الاقسام اللي فيها رسم برضه نفس الكلام. مم. فدي برضه تصحى بدري بقى دوش ساقع والكلام لازم طبعا لازم غير حياتك، اسعى عافر. عافر والكلام ده. بالظبط لازم طبعا. بس انت معاك وقت في الكليه، انت بتقول انت معاك وقت انك تتعلم حاجه جديده، ومعاك وقت انك تشتغل جنب الكليه. وعندك فرصه انك تجرب، مم. دي مش عندك بعد ما تتخرج. لو انت عندك الرفاهيه دي طبعا يعني كتر خير الدنيا، بس برضه يعني انت بعد ما تتخرج مفيش حد عنده فرصه ان هو يجرب حاجه. حلو. انت خلاص انت اترميت فانت مش هتعرف تجرب. انت لازم تجرب كل حاجه وانت في الكليه تقريبا، تشتغل انت عايز تشتغل فيه وعايز تخش قسم. انا في حد قال لي قبل كده اللي هو انت اصلا عايش في رحله بحث عن الذات، انت عمال تدور على نفسك انت تنفع في ايه هنا وهنا وهنا وهنا. فده فعلا حاجه كويسه ان انا اخش ادور على نفسي، هل انا كويس في ده ولا كويس في ده ولا كويس في ده، فاجرب ده واجرب ده واجرب ده، واللي جه معايا ده اللي اختاره. او اللي يجيب فلوس. او اللي يجيب فلوس. يعني بالنسبه لي يعني طب انا سؤال مهم، يعني هو اللي يجيب فلوس اهم ولا اللي انا بحبه اهم؟ او اللي انا اخش اختار اللي يجيب لي فلوس كتير ولا اللي ليه شغف ليه؟ علشان حلو. في كذا حاجه كذا راي في الموضوع ده. انا مش معترف بالشغف. مش معترف انك تشتغل يعني حوار الشغف ده اللي هو انا لسه هقعد ادور على شغفي ومفيش وقت. يعني اللي هو لا لسه بقى عندي شغف وانا شغفي اعمل كذا وبتاع. حلو انك تحاول، انت عارف انت بتعمل ايه بس انت مش لاقي هتعمل ايه. اللي بيعمل فلوس هو شغفي دلوقتي. يعني احنا بتجيب فلوس فاشتغل الحاجه اللي بتجيب فلوس دلوقتي يمكن تحبها. اوكي. طب دلوقتي انت بتجيب فلوس او عارف تشتغل او في حاجه تشتغلها ممكن تدور جنبها. لكن هو لا انا قاعد بدور على شغفي فمش هنخلص. يعني بس في ناس تقول هو لو انت عندك شغف للحاجه دي وبتحبها وسعيد فيها هتأدي فيها اكتر من تأدي في حاجه ايه انت عارف انك بتحبها ماشي. لكن ما تقوليش لا انا لسه بدور على شغفي. اوكي. يعني فاهم. يعني في ناس مثلا هي يقول لك انا بحب الرسم فهتعلم الحاجات دي. هو ممكن مكمل في هندسه وبينجح فيها بس هي دي الحته بتاعته فهيشتغلها وهيجيب منها فلوس. يعني كسايد انترست مش كحاجه مين يمشي فيها. ممكن يبقى هي دي بقى بعد كده يشتغل فيها. بس انت واحد بتقول لي انا لسه مش عارف انا شغفي ايه فادور عليه. لا شوف مش فاضيين ندور يعني في الوقت بيجري يعني. وانت لو ما لحقتش الوقت خلاص يعني هو الوقت اغلى حاجه عندك. لو ضيعته مش هيرجع. امتى حسيت بعد ما اتخرجت واشتغلت قلت ان لا فعلا انا اخترت صح القسم ده وانا ده يعني ده مكاني وده اللي انا مناسب ليا، او العكس قلت لا ده مش مكاني وانا كنت المفروض اخش القسم ده؟ وانا طول ما انا في القسم كنت حاسس ان انا في المكان الغلط. ده طبيعي تقريبا كلنا كده. وحاسس ان انا ندمت ان انا ما دخلتش ميكانيكا يعني اللي هو يا ريتني كنت دخلت. بس مع الوقت اللي هو خلاص بدا الاحساس ده كل مع الوقت كل شويه بيتلاشى بقى. اللي هو لا انا تمام انا عارف امشي. اما لقيت حوار موبايل كوميونيكيشن ده بدات اذاكره من وانا ثاني سنه في الكليه في الاجازه. بدات اذاكرها لحد ما اتخرجت. فلقيت نفسي فيه، لقيت نفسي ان انا حاببها وبتاع الموضوع عجبني. فده كان كل يوم وانا في الكليه تقول ده مش مكاني. يعني انا حاسس ان انا لو انا كنت دخلت حته ثانيه كان او كليه ثانيه اصلا. فده طبيعي قصدك ان يحصل زي اللي هو الكونفيوجن بتاع ان انا لا ده مكاني مش مكاني، انا اخترت صح ولا مش اخترت صح. لان انت في سن صغير اصلا بنخليك تختار انت عايز تكمل حياتك في ايه. بالظبط. يعني انت بتبقى لسه ثانويه عامه فبنخليك تختار عايز تخش اصلا علمي ولا ادبي وعلمي رياضه ولا علمي علوم. فانت من ساعتها بتختار مثلا انا عايز نفسي اخش هندسه مثلا يعني. وبعد كده يعني لسه صغير برضه بنخليك تختار انك تخش كليه ايه. اوكي. فشويه انت هتختار بقى يعني انت كل ده لو انت اختياراتك غلط من الاول فانت ماشي في سكه سوداء يعني انت ماشي في سواد. فهي دي المشكله ان احنا كلنا بنختار الحاجات دي من احنا صغيرين فانت ما عندكش التول اللي انت تعرف تختار بيها او ما عندكش الحاجات اللي تبص عليها فتختار. افرض لا قدر الله اخترت كل ده غلط، هل تنصح بالكارير شيفت ولا الواحد خلاص يختار ان هو يكمل في الطريق ده طالما هو اختار ان هو خلاص؟ يعني انت في اعدادي حسيت انك اخترت غلط ارجع على طول. ما هو ده عمره بيضيع. فانت في ناس بتقول لك يعني ايه ده هتضيع 5 سنين هندسه احسن ما تضيع العمر كله. اوكي يا عم دخلت سنتين هندسه وحسيت اني مش مكاني هبقى ضيعت سنتين احسن ما اتخرج هبقى ضيعت 5 وبعد كده هرجع ادور على حاجه ثانيه. فلا يعني
انا عندي هنا مثلا دخلت اتصالات وقعدت سنه ولقيت شغال في قسم تاني اغير واروح على طول. على طول هتبقى اكبر من، يعني انت هتبقى اكبر من الناس التانية تمام، بس عادي. انت عرفت امتى بقى ان انت مش ماشي؟ ده السؤال. ده السؤال يعرف انت ان هو مش ماشي. يعني انت الحاجات اللي هي المين اللي انت هتبقى شغال فيها بعد كده انت شايف نفسك مش عارفها وانت مش حاببها او مش عارف بالظبط. لكن في ناس مثلا اللي هو لا انا الماده دي مش عارف اذاكرها فخلاص انا همشي. لا مش كده، كل حاجه صعبه يعني. بس اللي هو انا مش همشي هنا، انا عايز حاجه تانية. طبعا بقى في ناس اللي هو انت عندك اهلك مثلا ممكن يشغلك في مدني بتاع، فعندك حاجه بره. فانا بصراحه بنصح ان انت يعني في حد باباك مثلا مقاول بتاع كده فيعرف يشغلك في مدني، ما تخش مدني يعني سكتك سهل يعني ما تصعبهاش على نفسك. يعني هي كده صعبه، فليه نصعبها اكتر؟ بعد كده بعد ما اتخرجت لما اشتغلت في الاول انا كنت اما اشتغلت فرونت يعني في الاول انا كنت كرهت المجال كله. يعني انا قعدت فتره بتاع 4 شهور تقريبا بعمل انترفيوهات وبترفض في كذا حته، وبعد كده لما اشتغلت انا كرهت بقى المجال كله. حسيت ان انا قاعد زي الكرسي اللي انا قاعد عليه ما بعملش اي حاجه، وده هيحصل تقريبا لاغلب الناس لو انت ما بتاخدش فلوس كتير. يعني لو بتاخد فلوس الفلوس بتسكتك كانترفيو ولا كشغل. اصل حوار ان انت تخش كذا انترفيو ده طبيعي كله في كل الاقسام وكل واحد، واكيد مش حد لو مفيش حد هيسنده او يساعده هيشتغل على طول. انت بتسمع على طول ان هو كل واحد دخل يجي 10 20 30 انترفيو على واحد قبل في الواحد 30. دي قصه حقيقيه مش مجرد ان احنا بنقول كده وخلاص. فاحباط الانترفيو لا مش كده. بتكلم بقى انت قصدك احباط الشغل نفسه. ما هو انت كده حوار احباط الانترفيو ده انت هيجيلك احباط لكذا سبب، اهمهم ان انت هتبقى بتترفض وانت مش عارف انت بتترفض ليه. فالمشكله فين؟ اوكي يعني فاهم. انا كنت دايما بسال نفسي السؤال المشكله فين؟ يعني لو فيا في حته معينه حد يقول لي بس انا هصلحها، بس حدش يقول لي عليها. بس وبعد كده ما اشتغلت برضه انا كنت كاره المجال كله لان مش ده اللي انا كنت حاطه في دماغي. ودي حاجه مهمه برضه ان انت في دماغك تبقى حاجه في الشغل معينه، هتخرج مش هتلاقي اللي انت حاطه في دماغك. فانت لازم لان ده شغل. يعني انت مش كل يوم هتشوف حاجه جديده في الشغل. عادي انت الموضوع هيبقى سيستماتيك جدا. فانت بتصحى كل يوم تعمل نفس الحاجه وتروح، تصحى كل يوم تعمل نفس الحاجه وتروح. فانت لازم تتعود على الحوار ده. عشان كده انا مع ان انت تشتغل من بدري من وانت في الكليه عشان تتعود، عشان السكيل انك بتشتغل دي مهم. ففي الفرونت ده انا كنت حسيت بقى خلاص ان انا مش عايز اكمل. وبعدين دخلت بقى بدات اذاكر ودخلت باك، فالموضوع بدا ان انا بفكر شويه بستخدم الحاجات اللي انا بذاكرها دي في حاجه بدل ما انا كنت قاعد بقول لك زي الكرسي اللي انا قاعد عليه. ودي في يعني انا كنت بقول لهم دايما عندي في الشغل التيم ليدر بتاعي انا بقول له انا مش عايز اموت في الاوضه دي. احنا قاعدين في اوضه كده كلنا 10، انا مش عايز اموت هنا. يعني انا بالنسبه لي انا ميت. فهم تقريبا قعدت 4 5 شهور وذاكرت ورحت رايح باك. الحمد لله ربنا كرمني يعني ساعتها ورحت. في الاول في بدايه الشغل لو انت ما بتاخدش فلوس كتير فانت هتحس ان الموضوع مش جايب همه. يعني لو انا ضيعت سنين عمري كلها. بس برضو انا اهم حاجه بقولها ان انت لازم تذاكر. يعني لازم تذاكر وتشوف الناس بتتكلم في ايه عشان خاطر تعرف تجري. يبقى عليك الطلب، انت في الاخر انت بتبيع نفسك. فانت لازم يبقى عندك حاجه بتديهاني ما فيش حد تاني بيديهاني عشان اعرف اجيبك او ارضى اجيبك. بس فانت لازم تعلي ثمنك عشان تحس ان انت اللي بتعمله ده ليه ليه قيمه. طيب اخر سؤال معانا النهارده مثلا ايه اخر سؤال معانا النهارده؟ حسيت ان انا في برنامج قوي. سمعنا حاجه بقى. حد صوت حلو قوي. طيب يا عشري باختصار شديد ايه مثلا العقبات اللي مرت عليك طوال ال5 سنين من وانت في اعدادي ان انت اخترت قسم اتصالات وجوه القسم، وازاي عرفت تخليها لصالحك ان انت تستفاد منها؟ هي تقريبا اكبر حاجه هتواجهك انت في مواد هتذاكرها انت مش فاهم بتتكلم فيه اصلا، بس انت مضطر تذاكرها. انت لازم تذاكر اصل انت مش هتسيبها. في مواد فعلا انا كنت بخشها مش هنقول مواد يعني، او في دكاتره بيبقى الموضوع عندهم ممكن صعب شويه او انا مش عارف افهم منهم، دي هتبقى اكبر مشكله. بس في الاخر انت لازم تذاكر. يعني ما انت مش هتسيبها يعني. وفي الاخر برضو حصل لك بقى اي ظروف. يعني انا قلت لك ان انا حصلت لي ظروف في الكليه جنب الكليه يعني في حياتي، فايا كانت الظروف اللي حصلت فالوقت ده هيعدي. فكره ان الوقت ده يعدي وانت ما عملتش فيه حاجه فمفيش حد هيخسر غيرك. عموما اي حاجه بقى محدش مثلا هيشيل مواد غيرك. يعني لو انت ربنا ما كرمكش وشلت مواد فانت انت اللي هتتضرر. يعني صحابك ولا حد هيجي جنبك ولا اهلك حد هيتاذي في حاجه. هي في الاخر انت. انا شايف ان كده حاول تعمل اللي عليك اي حاجه بقى في اي عقبه حواليك او اي حاجه هتحصل لك. انا اسوأ حاجه بالنسبه لي ان انا لما ابص في المرايه لان انا عادي ممكن اخلق اعذار للناس كلها
يعني ممكن اقابل اهلي اقول لهم انا اتظلمت، انا عملت، انا المفروض كنت اعمل، صحابي اقول اي حاجه، ده ما كانش عندي وقت ما لحقتش. بس انا بالنسبه لي لما ابص لنفسي في المرايه اعرف ابص لنفسي في المرايه، يعني احس ان انا تمام، انا عملت اللي عليا، حتى لو انا ما في حاجه غلط حصلت، مم. فانا كده كده اللي هحاسب على مشاريعي، اوكي. بس في الاخر انا عملت اللي عليا مم. بس. فالعقبات فهي يعني من يعني الحوار انك تشيل مواد دي كانت اول مره في حياتي اجربها، فدي كانت حاجه سيئه جدا، حاجه سيئه جدا. ما ربنا يكتب على حد انك تنزل في الصيف وانت قاعد بقى طول الصيف، ودخلت الترم الثاني مش عارف انت عديت ولا لا، فدي من اسوأ الحاجات اللي مريت بيها. بس اللي هو ايه، تعمل ايه، تحاول ما تكررهاش تاني. يعني انا بعد كده دي خلتني ما اكررهاش تاني، الحمد لله ما حصلتش تاني بعد كده. اعمل عليك في الاخر، يعني في الاخر بص على نفسك في المرايه تحس انك عملت اللي عليك. بس دي بصراحه اهم حاجه بالنسبه لي، اهم نصيحه ممكن اقولها، اعمل عليك. انبسطنا جدا النهارده تكون معانا يا شريك. ان شاء الله يعني تكون انبسطت معانا والناس تتبسط معانا وتستفاد من كل اللي اتقال. انا نفسي استفدت جدا حتى لو انا مش في اتصالات، فشكرا ليك جدا وربنا يوفقك.